يضيعون لحم الطعم، لحم طعم اللحم، لحم. اليوم صباح الخير، ماكو هلا عظامه لانه راح نتريق. جبت لكم كبه ومخلمه، بس شنو هاي المخلمه؟ بعد ما مجربتها وراح انطيها 4 من 10. يعني هذا ما اعرف، زيت، مي الطماطه، يعني بيها طماطه اكثر من البيض، ماكو هيك شيء. ويعني المتابعين مالتي يدرون بيها ما احب الطماطه، انا حتى بالبرجر دائما اطلع الطماطه يلا اكل. عبالك تشريب مال مخلمه، مو مخلمه. شنو السالفة؟ اريد لحم، ماكو لحم، ما بيها لحم. طالبه مخلمه لحم بيها طماطه وشوية بيض وشوية لام، ما اقول لحم لين اصلا صراحة ما بيها طعم، تارسها طماطه. باع مسوي لي كميه، حاط لي فلفلايه حارة حتى اكلها وانصمط، تنعصر بوجهك مو بالمخلمه. يعني شوية ويا الليمون صار بيها طعم. خلينا نغمس بيها. راح اجرب الكبه احسن لي. 4 من 10 لانه هي مو ما طيبه، بس ماكو مخلمه بالموضوع. اموت على الكبه. soup ما طيب، ليش؟ ما حامسين المعجون زين، طعم المعجون كلش مبين، عبالك لازمه قوطيه المعجون ودا اكل معجون. من ما يحمسوه طعمه يكون كلش طاغي. هسه يقولون انت تحكين عن العالم وتقولين اكلهم طيب، تراني كلش احب الاكل، يعني الاكل لو كان طيب كلش راح افرح وراح اقول عليه يموت. الكبه بيها بهارات برياني، مو ما طيبة بس بيها بهارات هواي، وال soup ما حمسين المعجون زين. الاكل مو ما طيب بس عليه هواي ملاحظات، شوية طرشي، شوية ليمون، شوية خيار يضيع الطعم. انا متريق بزلاط احسن لي. دزوا لي مطاعم طيبة يسوون ريوقات هيجي، مخلمه طيبه، كبه طيبه، حتى نجربها سوا انا وياكم. هسه اتحداكم تقولون السفرة شنو ناقصها؟ اكو شيء نقص ما موجود واساسي بالريوق، شنو هو وانا ما خليته؟